السلام عليكم، مرحبا بكم معنا في فيديو جديد من سلسلة اب انفانتور ولا ابي بيلدر. في هذا الفيديو هذا غادي نشوفوا كيفاش ناجوتيو دي دوني في فايربيز وكيفاش ناجوتيو اون ايماج. دونك في الفيديوهات اللي فاتوا بون صافي لونطون تعطلت عليكم شويه، استسمح. في الفيديوهات اللي فاتوا كنا حبسنا في لا ليست ديال لي برودكت، يعني كنا درنا اون ليست افيك اون ايماج افيك ان تكست افيك ان بري. دابا الا بغينا ناجوتيو مثلا شي برودكت في لا ليست ديالنا، وهذا الشيء يقدر ينطبق على اي اجو ديال اي انفورماسيون كيما كانت. دونك رابيدمون عندنا ان فورمولير فيه ان لابيل و دي شون دو تكست، والجديد هنايا هو فايل ولا ايماج بيكر اللي هو هذا. دونك هاد ليماج بيكر غادي تلقاوه في ميديا. فوالا هاد ايماج بيكر كيقدر نحل لا غالغي ديالي ونحط واحد ليماج، نسيليكسيون واحد ليماج، وانا من بعد غادي نافيشيها في واحد الكومبوزون ايماج هنايا، وعاد ندير ليها اونفوي تو سامبلومون. دونك غادي نحتاج ليكستونسيون فايربيز ستوريج، غادي نحط له لين ديالها. مي الا تبعتوا الفيديوهات اللي فاتوا راه ديجا نورمالمون خص تكون عندكم هاد ليكستونسيون. و فايربيز دي بي اللي هو ديجا كاين في ابي بيلدر. وغنحتاجو دات يوتيلز، غادي نشوفو علاش. الوغ ندوزو للفايربيز نطلعو عليه تلالا. الوغ هنا كنا شفنا بان كان عندنا لي زارتيكل، وكل ارتيكل قلنا بحال سيت ان فورما ديال دوسيي. يعني عندي واحد دوسيي برينسيبال سميتو ارتيكل، وسط منو كاين دي زارتيكل. غير دابا هاد لي زارتيكل باش كنزدهم زدتهم مانيوالمون، يعني من هنا كرييتهم. دونك دابا حنا خصنا نكريوهم من الموبيل. دونك باش نكريو من الموبيل خصهم يكونوا اونيك، يعني سيبوزو عندنا بزاف ديال ليزيليزاتور كي اجوتيو في نفس الوقت، يعني ولا في بنفس السميه مثلا شي ارتيكل، غادي يجي اكرازي لنا الارتيكل ديالنا الا اختاروا نفس السميه. وهادشي علاش نحتاجو دات يوتيلز. دونك غنصيفطو لي ميم انفورماسيون ديسكريبسيون و لو نون دو ليماج و لو نون ديال لارتيكل و لو بري. دونك ليكستونسيون ديال ستوريج هنا فين غتمشي تاجوتي ليا لي زيماج ديالي اللي غنابلودي. دونك انا ديجا درت ان تيست. و حاجه وحده اللي مهمه هما لي ريغل. هاد لي ريغل هادو من الافضل بور لو مومون، يعني اون فاز دو تيست هادو ردوهم ايغال نول، باش ماشي بالضروره يتاوثنتيفي ليوتيليزاتور، عادي يقدر ياجوتي. داكوغ تنشوفو في حلقه اخرى كيفاش نمنعو، يعني الا بغينا نمنعو مثلا لاجو دونك اللي هي رايت ليكريتور. الا بغينا نمنعو ليكريتور في لا باز دوني هنايا درنا اوت نوت ايغال نول، ça veut dire que l'utilisateur خصو يكون اوثنتيفي، عادي يقدر ياجوتي. داكوغ مي غادي نطولو شويه البروسيس، تنشوفو هادي في حلقه اخرى. دونك حنايا غنديرو ايغال وهنا ايغال. دونك هادي سي بور لا ليكتور ديال لي انفورماسيون، واش اي واحد يقدر يقرا وي، و ليكريتور واش اي واحد يقدر يكتب وي. دونك واخا لي زابليكاسيون اترونجير الا لقاو التوكن ديالكم يقدروا اجوتوه، مي بون حنا اوني جوست لا بور ابروندر، ماشي مشكل. الوغ دونك هنا سي كلير. دونك خصنا اجوتيو دي زارتيكل هنايا اللي بواحد لو نون يكون اونيك، وخلاص هنا لي زانفورماسيون ماشي مشكل واخا يتعاودوا، لان هادو سبيسيال لهاد لو شون هذا. دونك نرجعوا للابي بيلدر. الوغ باش نشوفوا لي بلوك ديالنا افون. دونك عندنا ستوريج هنا، متنساوش لابي كي و ستوريج بوكيت ديالكم غتلقاو في الحلقات اللي فاتوا. وهنا الفاير بيز دي بي غادي نحطوا البروجيكت بوكيت اللي هو الدوسيي برينسيبال اللي هو ارتيكل، وغنحطوا لو لين ديالنا هنا في الفاير بيز يو ار ال والفاير بيز توكن. داكوغ الوغ لي بلوك. اول حاجه دونك منين غندير كليك على السيف، دونك هنا نقدر ناجوتي دي تيست على لي شون واش عامرين واش خاويين، افيشي دي ميساج ديال ايتترا. سا vous savez sûrement le faire الا تبعتوا لي فيديو قبل. دونك منين غنكليكي على دونك قبل ما نسوفغاردي خصني ليماج. الوغ فوالا داكشي حطيتها هي الاولى، نقولها حطيتها هي الاولى. الوغ هنا الايماج بيكر لو فوالا. داكوغ افتر
بيكين. دونك انا مستعمل هنا لونغلي. دونك بيكين يعني من بعد ما اختار ليماج، من بعد ما اختار ليماج شنو غنمشي ندير؟ غنمشي نافيكتيها لهاد لو كومبوزون اللي هي اون فيو ايماج. دونك ندير ايماج ارتيكل بوين بيكتشر تو، وغنمشي نجيب من الايماج بيكر لا سيليكسيون اللي دار. داكوغ. دونك هاد لا سيليكسيون فيها لو شومان ديال ليماج، اون فوا نحطو في ليماج غادي تبان ليا في قبل ما نصيفط الفورمولا. دونك هذه هي ليطاب الاولى. الوغ ليطاب الثانيه هي منين كليك على سيف. دونك هنايا خصني باش نسوفغاردي لي زانفورماسيون خصني نعطي واحد لو شومان اللي كيتسمى بروجيكت باكيت، اللي هو لو شومان فين غادي نحط. الوغ شنو كندير؟ tout simplement je récupère le chemin اللي انا كونفيغوريتو هنا في الديزاينر. فوالا. دونك جو ريكوبير هذا، دونك يكون فيه هاد اليو ار ال، دونك زائد هذا، دونك في هاد لو دوسيي باردون نرجع لي بلوك. دونك جو ريكوبير ديك ارتيكلز اللي هو دوسيي ارتيكلز، وغنزيد ليه سلاش باش نكري وسط منه. الوغ شنو غنكري وسط منه؟ شي حاجه تكون اونيك. الوغ حاجه وحده اللي فكرت فيها هي لا ميلي سكوند فين هو كليك على السيف. دونك هنا كنقدر نيفيتي من واحد الناحيه ان الناس اللي غي اجوتيو مثلا واخا اجوتيو في نفس الوقت ما عمرهم ما يختاروا نفس الميلي سكوند. بون سا بو اريفي في واحد ليكال اللي فريمون ملي كتكون الكوميونيتي كبيره وكلشي كي اجوتي في نفس الوقت دي ميليي دو فيشي. مي حنا on n'est pas fait le cas, on est juste en train d'essayer ou d'apprendre. Donc هاد لو فورما هذا يعني بحال كنقول دات يوتيلز اللي هو داك الكومبوزون اللي قلت لكم غنشوفوه، كنقول ليه عطيني لا دات كورونت بهاد لو فورما. شنو هو لو فورما؟ هو هو اليير يعني العام، وعطيني الشهر، وعطيني لو جور، ولصق معاهم لي زور و لي مينوت و لي سكوند و لي ميلي سكوند. دونك هاد لو فورما هذا اوتوماتيكمون كيفهمو هو بان اعطيني كيتسمى تايم جي اوبلي السميه ديالو، بحال ان تايم ستامب كيتسمى. سي اون سويت دو نيميرو داكوغ اللي كيكومبوزيو ليا لو تايم ستامب، وغالبا كيكون اونيك ملي ما كيكونوش لي زاجو بزاف. دونك هذا بحال قلنا وسط من هاد ارتيكل، فعاد من كون عندي ارتيكل 1 ارتيكل 2 ارتيكل 3 ايتترا، غادي يتزاد عندي ان دوسي هنا ولا في الاول اللي فيه واحد السلسله ديال الارقام. داكوغ. فيما نكليك على اجوتي غادي تجينيرا ليا لو طون كورون اللي كليكا هو على سوفغاردي. غناخذ العام والشهر والنهار والساعه والدقيقه ولا سكوند وميلي سكوند ماتاشين، وغادي نحطهم وسط من هاد ارتيكلز. دونك غيكون عندي هنا في عاوده لي زارتيكل 1 ارتيكل 2 غيكون عندي دي سويت دو شيفر، دي سويت دو شيفر اللي ما كيتعاودوش. داكوغ. دونك هذه من واحد الناحيه. دونك غادي نسيتي في الفاير بيز البروجيكت بوكيت بهاد لو فورما هذا باش نقدر نحط وسط داك الدوسي. الو قبل ما نحط فوق داك الدوسي خصني نحط بعد ليماج نصيفطها للستوريج ديال فاير بيز. دونك نستعمل فاير بيز ستوريج. دونك عنده واحد لا فونكسيون سميتها upload photo فاير بيز ستوريج upload photo. الوغ لو نون كذلك ديال لا فوتو باش ما يتعاودش ليا في ستوريج غادي ندير لا ميم شوز. داكوغ. وهنا غادي نعطيه لو شومان د ليماج. لو شومان د ليماج سي سامبلومون الايماج بيكر بوين سيليكسيون. دونك هو فين كاين لو شومان دو ليماج في التليفون ديالي باش يمشي يجيبها. الوغ اون فوا ليماج كملات يعني غيرد ليا واحد الريسبونس. ها هو فاير بيز ستوريج ريسبونس، يعني جاني واحد لا ريبونس من عند فاير بيز. دونك ابلودت ليماج مزيان، كيكون عندي الفايل نيم والداونلود يو ار ال. الوغ الداونلود يو ار ال ما عندي ما ندير به، غنحتاج الفايل نيم. دونك هنا غادي نعيط للفاير بيز دي بي داكور اللي هي داتابيز، وغادي نحط فيها وسط من هاد لو شومان اللي قلنا حد ديجا درنا هنا سيت بروجيكت باكيت. وسط منهم غنحط 4 ديال لي شون. الشون الاول هو ليماج السميه ديالها اللي جاتني، ثانيا لو نون غناخدو من لو شون تيتر، لو بري و الديسكريبسيون، نفس لا سانتاكس اللي عندي في فاير بيز دي بي.
نقدروا هنا اجوتيو شارجمون اون كور ايتترا منين نساليو هاد الربعه عاد نافيشيو هذا. دونك حنا سي جوست نوريكم غير لو كومون فير وانتوما تقدروا تاميليوريو لو كود بيان سور. سي بون هادشي اللي كاين. الا كانت اون ايرور نافيشي اون اليرت حيت عندي واحد النوتيفاير هنايا. سي بون دونك ندوز ليكرون ديالي. الوغ دونك ندير فيو فوالا. دونك ها ليكرون ديالي هنا. دونك هنايا غادي نطابي الوغ مون nouveau article. Alors le prix, on va faire une chaîne de caractères ou description. Alors ceci est mon test. Bon, la syntaxe ماشي exact ماشي مشكل. Donc on va cliquer là ajouter. Alors une fois cliqué là ajouter, alors on va Instagram le dossier, on clique là une image. Donc c'est une image ديال السعيدية بحر ديال السعيدية. alors donc c'est bon حطيت درت ajouter حطيت l'image غندير envoyer. donc là derrière il est en train d'uploader le fichier ديالي en premier lieu غيحطو ومن بعد غينسيري l'article وفيه les informations plus le nom ديال l'image. donc نسينا واحد شويه et on va revérifier. voilà donc هنا ها هو l'article دزات شو le format ديالو c'est 2018 04 13 19h49 44 secondes ou le milliseconde. donc هنا حط لي الديسكريبسيون حط لي السميه ديال ليماج. l'image elle est un petit peu différente c'est normal حيت le clic ما بين الكليك و l'envoi donc خدا واحد une seconde. donc نتوما كتشوفوا الفرق ou le nom ou le prix. d'accord donc غنمشي للستوريج وغادي نلقى une image دزات تاع الاولانيه ها هي هادي. دونك ملي غنحلها ها هو لا بلاج ديال السعيديه. الوغ الا رجعت للتليفون ديالي فين هو فوالا ودرت ان روتور هذا سي مون فيس. الوغ نحل ابي بيلدر. bon je vais relancer باش نوريكم. الوغ هنا غنمشيو la liste calling detail هي la liste ديال les articles. donc je vais resynchroniser relancer le projet. voilà باش نحل calling detail. alors باش نحلو calling list. oups ما عجبتوش ديك لو باساج من ديتاي ليست. الوغ نديرو ريزيت نعاودو نديرو لايف تيستين نعاودو نلونسيو من الاول. donc chargement en cours. donc هذه c'est une vidéo اللي déjà كنا درناها. donc voilà هذا l'article اللي كنت كنتيستي به. donc ها l'article ديالي mon nouveau article. donc syntaxe ماشي مشكل. donc ملي غنكليكي عليها le clic ما كيديتكتاش rapidement مع هاد l'extension هادي. كليكي هنا peut-être هنا voilà. donc ها هو حل ليا l'image le prix اللي درنا و le test. دونك فوالا جيسبر تكونوا استفدتوا في هذه الحلقه وجيسبر ما نكونش طولت عليكم وج ميكسكوز غبرت عليكم. الا كان شي سؤال مرحبا بكم خليوه ليا كومونتير وما تنساوش ديروا لايك وبارطاج ولابونمون لاشين. تهلاو في راسكم و ا تري بيانتو ان شاء الله. السلام عليكم.